السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم جينا لكم فيديو تحفيزي وليس تعليم. بنات تعالوا وياي كملوا الفيديو للنهاية. اول ما بلشت بالحمام وثاني مرة سويت الطرمة، طلعت شوية على البرة، همين رشيت الزرع. تعالوا كملوا وياي الفيديو حياتي. ولو هو باردة، الدنيا باردة كلش، فقلت خل دا اقوم، خلنا اوخر الكسل، وشكو وحدة كسلانة خل تقوم وتنظف بيتها. يعني صدق باردة هي، بس اذا واحد يتحرك وهاي لا عادي تصير حارة. هنايا وخلصت الطرمة وراح نتجه إلى الغداء. كملوا الفيديو للنهاية حبايبي. أول ما بلشت بالدجاج تشريب أصفر، أنا منزلته بالقناة فحبيت أشارككم هذا الفيديو. فعازمة خواتي فحبيت أشارككم هذا الفيديو. كملت التشريب، هاي الدولمة خستوني خليتها وهم منزلتها بالقناة، وهذا التمن برياني وهذا التشريب مال دجاج. ولهنا وخلاص الفيديو مالتنا، وسهمكم ألف ألف عافية حبايبي.